لا استفادة ولا صرفة فيه. هذه حديقة غابية كبيرة كبيرة جدا في مدينة سطيف. وهنا نشوف يعني الحجم تاع السياج، طول تاع السياج يعطينا فكرة على الحديقة الغابية هذه تقع في مدينة سطيف. الحديقة سأزورها ويكون فيها فيديو حول موضوع الحديقة هذه، ندخلها نشوفها إذا كان عندي وقت وإذا كان تذكرتها سوف أعود إليها.
الاخر.